السلام عليكم، معكم حسام من قناة حسام ديفلوبر. واليوم أحضر لكم فيديو عن كيفية عمل 3D كاميرا بلور موشن أو تأثير الضباب السلس عند تدوير الكاميرا في قطعة أربعة بطريقة مبسطة وسهلة. ولكي لا أطيل عليكم مقدمة الفيديو كالعادة، لا تنسى الاشتراك واللايك وكومنت، ولا تنسى الصلاة على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أهله وأصحابه أجمعين. ولنبدأ على بركة الله. في البداية أصدقائي الكرام بيكون عندنا مشروع في القطط. في البداية بنشغل اللعبة لكي أريكم يعني قبل وبعد ما نعمل البلور موشن يعني وبعده يعني. ننتظر على ما يتم تشغيل اللعبة يعني أصدقاء. بنجرب الآن كما ترون هنا مفيش يعني بلور موشن كما ترون هنا ما يظهرش الموشن بلور. نغلق اللعبة. طبعا الطريقة سهلة جدا جدا أصدقاء. بنذهب فقط إلى كروم، تذهبون إلى موقع الرسمي الخاص بقطعة شيدرز. سوف أحط لكم رابط الصفحة في صندوق الوصف. اسمه 3D كاميرا سموث موشن بلور. فقط يا أصدقائي الكرام بتنسخون كوبي. هنا يا أصدقاء استنتنت كاميرا، لهذا بنعمل كوبي. طبعا ونتجه إلى قطعة، من ثم إلى مشهد الخاص باللاعب خاص بكم يعني، وتذهبون إلى الكاميرا الرئيسية الخاصة باللاعب وتعملون سكريبت جديد. تضغطون اد سكريبت جديد وتسموه كاميرا وتعملون كرييت، ونحذف هاي كلها او سيلكت، اعملوا سيلكت اول ونعمل كنترول في بهذا الشكل. طبعا في السكريبت هو حط لنا شيء جد مهم، او وضع لنا شيء جد مهم هو الشيدز. هنا في هذا السطر 16 هنا لابد نحن نعمل شيدرز اسمه الموشن بلور، وحطنا لنا طبعا السكريبت لكي ننسخه اللي هو نوعه شيدرز او شيدرز تايب كانفاس ايتم اللي هو 2D كانفاس ايتم. هذا بنعمل كوبي ونذهب الى مشهد اللاعب الى 2D هكذا. تذهبون هنا نود يعني 2D خاصة بكم يعني اما كانفاس لاير او كنترول. المهم انتم تذهبون كنترول وتعملون اد يعني او علامة البلس وتبحثون عن نود اسمها الكولوركت بهذا الشكل وتعملونها فول سكرين بهذا الشكل، وتذهبون الى قائمة الماتريال، من ثم الى الماتريال تعملون نيو ماتريال او شيدز ماتريال، وتذهبون الى شيدز لكي نعمل نيو شيدز. طبعا بنسميه مثلا موشن اخطأت موشن كاميرا بلور مثلا بلور، ونعمل كرييت هكذا. نفتح قائمة الشيدز هكذا بيكون الشيد في الأول. طبعا بنذهب لكي نعمل كوبي يعني هيا كوبي ونعمل سيلكت اول الكل ونعمل كنترول في للصق بهذا الشكل الصقر. بالطبع كما قلنا سابقا هو حاط لك يعني الشيدز هنا لابد انك تعمل انت لود الشيد الخاص بك انت اللي يسميناه يعني. لهذا بنحذف ديال الكلام ونعمل لود عفوا علامة لود، ونبحث عن كما كتبنا يعني انا كتبت موشن في الاول موشن كاميرا بلور كما ترون بالضبط لازم يكون هكذا اصدقاء. المهم اللي سميته انتم لابد يكون بالضبط وحسب لكي لا يكون هناك اخطاء او اي الامور. طبعا الان بنشغل اللعبة فقط، بنشغلها الان وننتظر. الان كما ترون اصدقاء هو البلور يا اصدقاء الكرام. كما ترون هذه اسهل طريقة ممكن تعملها حرفيا، فقط تنسخ وتلصق عليك انك تفهمها بس كما ترون. ولكن هناك بعض الازعاجات يعني لو جاتك هي هذيك مثلا او كما انك تريد هكذا فاغلق الفيديو، لكن لابدك يعني تحسينات وهي الامور سأريك اياها. طبعا يا اصدقاء بنذهب الى موقع انكدر حسام اللي هو خاص بنا يعني الخاص بي يعني الموقع الخاص بي. طبعا حسنته كثيرا في هذه الفترة الآن، صار أفضل من قبل يعني،
المهم نحط لكم التحسين والتأثير الضبابي الحركات ليس للكاميرا الثلاثية الأبعاد في خطوط 4. هناك شرح مهم، هنا صورة مصغرة، وهنا كما ترون السكريبت الخاص بالكاميرا الشيدرز، وهنا سكريبت الكاميرا الخاص بالجدي. المهم أنا عملت فقط تحسين على السكريبت، أنا كاتب التعليقات وهي الأمور مزبط. المهم الأمور كما ترون مزبط الأمور. أنت فقط راه تعمل كوبي، طبعا هي النسخ موجود، زر النسخ هكذا بينسخ معك. لو تريدوني أن نشرح عن الموقع أكثر وأكثر، لأن حسنته أكثر من قبل، يعني لو بدكم يعني اكتبوه في صندوق الوصف. المهم نرجع للخطوط، فقط نرجع إلى سكريبت الكاميرا الخاص باللاعب. هو يسخن كاميرا، نعمل سيلكت اول، طبعا نعمل سيلكت اول، نعمل كنترول في، وطبعا لا تنسوا هي اسقى لكي تكتبوها على حسب اسم الفولدر الخاص بالشيدرز. نعمل موشن كاميرا بلور شيدرز، ومنشغل الآن اللعبة وننتظر قليلا. الآن كما ترون السقف هكذا صار أفضل من قبل كما ترون. لو بدكم النسخة الأولى من الشيدرز يمديكم تعملها. لو عجبتكم هذه النسخة فقط اذهبوا إلى موقع كتر حسام ونسخوا فقط الأكواد. أنا بحط لكم رابط جميع روابط في صندوق الوصف كما ترون السقف. صار أفضل بكثير صراحة. إذا وصلت إلى هذه النقطة من الفيديو لا تنسى بدعمي بالاشتراك ولايك وكومنت، وإلى اللقاء.